نشدوا عندنا حاجة اللي داخله في الذاكرة نتاعنا ولا خارجه dans le patrimoine national. وهذيك الرحال اللي راهي كاملة كاملة ماشي مكسرة، وتنجم تعطينا يعني un exemple extraordinaire. هذا c'est un passé. ثانيا جينا لل maire وقلنا له يا ودي علاش هذه كيزا راهي ولات خربه، وكل ما يبني براكه واحد يجي الحجرة من تماك. كيف ما دارت فرنسا فيها؟ فرنسا بنات الفيلاجات تاعها، باش بنات les ponts تاعها، باش بنات الطرقان تاعها، دات من كيزا. ولا اليوم ما بقالناش بزاف الصوالح، c'est que كانت كاينه non seulement من طرف الادارة الفرنسويه ولكن من طرف ال colons، هذوك les abreuvoirs، هذوك les bassins كانوا يدوهم abreuvoir الحيوان تاعهم، كانوا اللي كانوا اختصاصيين. وتسمحوا لي يا سكان المنطقة، تسمحوا لي هذه الكلمة لازم نقولها، كانوا ناس يجوا من اوروبا، من طاليان et cetera، يقارعوا من الناس تاع ولاد الصافي، من الناس تاع كيزا، باش يبيعوا لهم اواني، باش يبيعوا لهم ب la pièce. وصلت حتى انا شريت في 98 على غريان صغير 76 قطعه مقضية، غريان صغير، وعلموني هنا كيفاش يديروا باش يحوسوا على النقود، يقراو تاع الشتا الشتا ديرين جراف وتخرج الله. هذه الحاجة الاولى يا اهل بالعطار، لا بغيتو ديروها قولوا هذه تاعنا وما خلي حتى حد يمسها، واللي يسيب حاجة القانون واضح، ال maire هو المسؤول الاول، ما كناش كاين جدارميه قال خويا هاشتا كاين ونمدوها، وتماك تروح للادارة المعينة وتوصل للمتحف او توصل للدراسة. سمحوا لي على الكلام هذا. نعم. مالي مدخول je préfère نديه من عند الادارة تاعي خير من نديه لي اجنبي. تسمحوا لي على le ton والصوت العالي اللي تكلمت به، لاننا نبغي بلادي، نبغي تاريخ بلادي، ونبغي كيزا كما نبغي المناطق العتيقية الاخرى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.